طبعا هذا المعرض جدا جدا لطيف، والناس اللي فعلا لطفاء والمشاركين، ويبين ايش قد هم عندهم خبره واحنا ايش قد عندنا خبره وخبراتنا مختلفة، فاحنا بدنا نتشارك حتى نتبادل الخبرات اللي بيناتنا، بالاضافة الى انه هو دعم للمراة نفسها.